السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في الفيديو ديال اليوم. اليوم غنشارك معكم بيجامات اللي طلبت من عند SHEIN. تهليت في راسي هاد المره، انا غنوريهم لكم وقولوا لي الراي ديالكم كيف جاوكم. اول بيجامه غنبدا لكم بها هي هذه. شوفوا لي اللوين اللي اخترت، شوفوا على لون شحال مزيون، الموف بارد فنيوان يا بنات. عرفتوا شحال رطيطبه؟ الثوب ديالها كيحمق اصلا. بيجامات ديال SHEIN واعرين، كيكون عندهم موديلات مزيونين و qualité ديالهم واعره. عرفتوا صابن ورود. انا عندي بزاف بيجامات ديال SHEIN، نقدر نقول لكم 90% البيجامات اللي عندي من عند SHEIN، كنلبس غير من عندهم. وكل عام عرفتوا صابن ورود واعرين بزاف. غنوريكم دابا بيجاما. شوفوا لي اللوين، هاد الموف بارد مع فيها الخويخات، جات في الموف وفيها هاد الخوخات هادو مرسومين. ها نتوما كيفاش كتجي. شوفوا لا، عرفتوا الثوب ديالها رطيط وسخيخ فنيونه. هانتوما كان فيها الالوان هذه، كان هذا الموف هذا وفيها هذا ال saumon في هذا بحال اللون هذا الخوخات، وقيلا كان فيها ال rose. المهم الروابط كاملين كتجبروهم في صندوق الوصف تحت الفيديو. الا كنتو كتشوفوني من فيسبوك غتجبروا الروابط فوق الفيديو، ولا كنتو كتفرجوا من تيك توك كنخلي لكم الكود ديالهم تحت الفيديو. غنخلي لكم واحد الكوديس، نتوما كتهزوا ديك الكود، كتدخلوا l'application ديال SHEIN، كتعملوه في ال recherche، كطلع لكم صافي. بالنسبة لل taille، انا كيعجبوني بيجامات يكونوا واسعين، نكون مرتاحة فيهم في الدار. ها نتوما هذه ال taille ديالها L، حيت شو تبارك يلاه L، وهي شوفوا تبارك الله شحال كبيره. انا دائما كنشوف القياس بالسنتيم، تما كتشوفوا كتعبروا شي حاجة كتجي قدكم او لا. سبق لكم شريتوا شي حاجة من SHEIN وجاتكم مزيونه قدكم في ال taille، كتدخلوا تاكدوا من القياسه ديالها. مثلا ملي كتكي في L كيبان لك القياس الكتفين، دوره الصدر، الطاوله، الكمام، فهمتوا؟ تماك عملوا screen من ديك القياسات وبقاو مخبعينها في التليفون ديالكم وعاقلين على القياس. فين ما تجيو تشريو شي حاجة اخرى قارنوا ديك القياس اللي جا قدكم، فهمتوا؟ دابا مثلا الا تكيت في XL كانت كتجي كبيرة على هيدا، يعني L وها هي شوفوا واسعة مزيونه. هانتوما السريول ديالها. ثاني بيجاما هي هذه. شوفوا لي عاود اللوين والزواقه اللي فيها، فريسة نعمه لاله. الثوب ديالهم واعر، رطيطبين فنين سخيخنين، كيصلحوا في هذا البرد هذا. شوفوا لي الثانية اللي طلبت هي هذه. هذيك بيجامه اللي وريتكم دابا عاد في الموف كان فيها هذا اللون هذا وعجبني ديك اللون، ولكن قلت نبدل ندير الفريسه. عجبتني هذه في هذا اللوين هذا ال saumon. شوفوا لي كتجي كاملة فيها الزواقه ديال شنو هذه، فرامبويسه ولا فريسة؟ فريسة فريسة هانتوما. وهذا السريول ديالها، السروال ديالها واسع. انا كيعجبوني بيجامات اللي يكون السروال ديالهم مجموع بالجباده، ولكن هادو عجبوني مادام ماشي مجموعين بالجباده كنعمل تقاشر وكنشبرهم بيهم فكيتجمعوا هيداك. هانتوما هادي وقيله كان فيها غير هاد اللون، وحال كان فيها شي لون اخر؟ لا كان فيها ال rose، كان فيها ال rose وهاد اللون هذا واقيلا. المهم نتوما دخلوا في الروابط اللي كنخلي لكم تما غتجبروا الالوان اللي كاين والطايات وكلشي. وثالث بيجاما هي هذه. كتبان لكم هذه كبيرة على الاخرين حيت هذه غليطه، يعني مصوفه اكثر من هادو. شوفوا لي اللوين عاود اللي طلبت، حاولت نطلب الوانات مبدلين ما يكونوش كيتشابهوا بزاف. واحد المرة جبرت عندي بيجامات علين كاملين في ال rose، بقيت كنشري غير ال rose ال rose ال rose، جبرت عندي بيجامات. دابا بديت كنبدل في الالوان زعما، فهمتوا؟ شوفوا لي هذه، شوفوا الحلاوة شحال مزيونه، جات في القهوي وفيها هاد الدباديب هادو في ال rose. هانتوما هاوشه سخيخ، عرفتو غليطه مزيونه، عندك كميمات فيهم مجموعين من هنايا. هذه ال taille ديالها L، حتى اخر فريسة L، كاملين طلبت L. وهذا السريول ديالها، هذه السروال ديالها فيه جباده، مجموع بالجباده من هنايا، سخيخنا غزاله. هذه كان فيها الالوان، كان كاين ابيض ديالها ابيض وهاد الدباديب في كريمة بحال قهوي مفتوح، وكان كاين شي لون اخر. المهم فيها الالوان، هادي مع تدخلوا غتشوفوا اللوينات. هادي كنظن الا شي وحده كتلبس L تطلب غير ال M، واقيلا بركة عليها، حيت انا دابا كنلبس XL وهادي L مزيانه. وطلبت هنايا واحد chemise de nuit ديال جوج بياسات، انا غنوريها لكم. شوفوا لي اللوين، انا علقتها في بيرتشا باش تبان لكم شوية مزيان. شوفوا لي ها نتوما peignoir ديالها كيجي ديال المسلم، ها هو هنايا بهاد الدونتيل هيدا تاع القاع، اللوين ديالها في هاد ال rose bébé مزيون. شوفوها من كيفاش كتجي، peignoir كيجي طويل شوية، كسوه كتجي قصيصره. المهم ما غنقدرش نوريكم détails ديالها مزيان، دخلوا للرابط اللي كنخلي لكم تما غتبان لكم مزيان. كيجي معاها هنايا الحزام ديالها باش كتحزم. المهم هي كاملة بالدونتيل مزيونه. الثوب ديال الكسيوه ديال الساتان وديال ال peignoir ديال المسلم، حتى الكميمات فيهم هاد الدونتيل هادو. كما قلت لكم، دخلوا ال link غتبان لكم مزيان détails ديالها. طلبت حتى هذيك الكسيوه، هذه فنه يا بنات. هذه دخلوا ال link باش تشوفوها مزيان، حيت هنا ما نقدرش نوريكم détails ديالها مزيان. شوفوا كيفاش كتجي، الظهر ديالها كيجي مفتوح من هنايا، فيها هاد ال perles، فيها هاد ال détails هنايا ديال الدونتيل. المهم دخلوا من ال link اللي كنخليكم تحت الفيديو باش تشوفوها مزيان. فنيونه هذه، فنيونه كتحمق. وصلنا لاخر حاجة في هذا الفيديو هذا. هذه ماشي بيجامه، طلبت هاد السريول هذا، سروال فك simple عادي واسع، ماشي ديال الجينز وماشي ديال الثوب. الثوب ديالو فحال، كيفاش غنقول لكم، بحال الصوف د القطن ديك اللي كيتجبد زعما. ماشي قصدي ماشي ديال الثوب، ماشي ديال الخيط زعما، ماشي ديك الثوب ديال القمايج، لا، الثوب ديالو سخيخن شويه. سروال واسع هيدا في الكحل، قلت نقدر نلبسو مع قميجات اولا مع manteau، كيكونوا الخرسي و manteau مفتوح، كيجيو مزيونين هيدا واسعين. هو بجباده، يعني مريح في اللبسه. هانتوما عنده هنايا الجباده بيضاء، ما عارف علاش ticket عاملينه له في قدام. شنو مكتوب هنايا؟ كاليفورنيا original design. هانتوما واسع simple مزيون. وصافي مزيونات، كان هذا هو بيديدو ديالي ديال هاد المرة من عند شي ان. خليو لي في التعليقات شكون اكثر بيجامه عجبتكم. انا اكثر وحده عجبتني هي ديك الموف، حتى ديك القهويه صراحة اللي فيها الدبادي في الوسط، صراحة كاملين عجبوني. وصافي مزيونات، هنايا غنخليكم، تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.